ليا عرفتي فين كنت غنحصل بلي دار بالك سيكوريتي. La famille, bien ou bien, on se retrouve Lyoma, nouveau vlog, donc préparation J-1. Est-ce que je suis prêt? مازال جليت قاعد عليا. دونك اليوم entraînement ديال الكتاف، ما غاديش نبقى سجلين، غادي نخليهم ريبو. دونك جو بونس بلا ما نفيلمي لكم لا سونس ديال الكتاف، اللي بغا يشوف لونطرينمون ديال الكتاف يشوف الفلوغ 40 الفلوغ 40. اوكي بالنسبه للفطور كيف شفتوا 6 بيضات فيهم جوج صفار. خديت ان بان دومي كومبلي، علاش اوبليجي ديال الزرع ولا خذوا خبز الزرع على ود لانديس غليسيميك. وهنا ناقص اللايتينغ صافي. شويه زيت العود بور لي بون ليبيد، اون كابسول اوميغا 3، كاس الماء مع مولتي فيتامين. سودونس الصباح هادي بوتيت سيونس ماتينال، با تري ماتينال، ماشي لونطرينمون ديال 6 ولا 7 الصباح، مي ماتينال كوم. فيو كي لافطات دابا واحد ساعه ونص، با بوزون دو بريوكات، دونك بلا قهوه بلا بنان. غادي غير نتوكلو على الله ونمشيو ندونو ولدي هاد لاصال. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. فاص لونطرينمون ديما واحد 10 غرام ديال البيسا. دونك هادي اللي تناخذ اكطويلمون بون تقادات ليا ديك موديرن بيسا اللي تنقول لكم احسن وحده. دونك تناخذ هادي ديما 10 غرام، ديروها في الشيكر ديالكم ولا في القرعه ديالكم. انا تنفضل الواحد ياخذ بيسا ياخذها بودر، ما يبقاش ياخذها جيلول، داكور. هادوك كيعطي الخدمه بزاف لو فوا ديالكم. دونك حاولوا البيسا الا كنتو غتاخذوها، كيف قلت لكم هو اهم كومبليمون اليمونتير هما لي بيسا، ماشي لا وي لي بيسا، حيت قلال في الماكله في الاليمونطاسيون ديالكم. دونك خذوا بيسا، خذوها غرا. مازال تنتسناو سينو الدين. اليوم شويه معطل، ماشي مشكل، مولفانا تنوصل واحد شويه معطل. اليوم جيت انا شويه بكري. المهم يكون عندكم واحد جيم باترون، ماشي اوبليجي تخدموا ترينيو بوحدكم، داكور. انا في الوقت تنتريني بوحدي، مي لقيت مع من الدراري، سيتادير لقيت واحد اللي عندي لا ميم فورس، انا نوضين عندنا لا ميم فورس، البول اللي تنهز كيهزو هو. دوكو ولا تبقاش تبازط في خويله شارج، فهمتي؟ حيت الا كنتي تتريني بشي واحد عنده لا فورس اقل من ديالك، ما كيهزش لا ميم شارج كتو، غتبقى تضيع الوقت في خويله باط بدل لي زالتير داكشي. سي لا ريكوبيراسيون ديالك تطوال، ملي تطوال لا ريكوبيراسيون ديالك صعيب تذبح المسك بزاف. كيبقى عياني عياني كلمه عياني كي صافا سيونس واحد شويه لايت. ناخذ اخويا التمر. خديتي بوست وركاوت ديالك؟ ما خديتيش التمر لا؟ لا تا هو عندي تشيكن. عطيني على ما ندوز بها التمر. هاك اخويا كلمه الله يحفظك. دات اجي ضرب لك انت التمر. اجي سورس دو كارز من بعد لونطرينمون، واحد 3 تمرات ولا بنانه. شهيت ما نقول لكم في كل فلوق. هاك بسم الله. بسم الله. لا ميرسي بارك الله فيك. شي خويا ندير لك واحد النقطه. رجليك طوع على صاحبي انت مكتف. طفيت الشيكه ديالك؟ شا صافي شي غوطه اخرى. عرفتي اش بانت لي العضلات تنفخات تنقول مليح. انا والله تسنى الشيكه باش تنفخ عضله من فوق بلا الشيكه. انت مسطي والله جا كنهضر معاك بصح. واش انت مسطي؟ والله تا بصح. مزعزع دابا والله ما مزعزع. ظريفه صاحبي. اي واش الصباح صباح نور الدين. مساعد صباح بيان مزيان. واش لا فامي واش ناقصك شي حاجه؟ شنو بيان وبيان. صافي موجود فين غنمشيو غدا؟ غدا فين ان شاء الله؟ طبقات. دوينا مع وسيل اللي مكلف بالورغانيزاسيون، قال لك ما نحتاجوش ساك دو كوشاج، لا لومب نقدروا نكريوها تما، يقدر يدبر لنا على الماتيريال. السبديله الصباط حتى هو قال لك ابارامون نقدروا ندبروا عليه. لو بلوز امبورطون جو بونس خصو الصباط،
le plus important. انا ماشي صباط الصاك قال لي الصاك ولا غندير Non, sac à dos. ساكادو خصنا دو قال لك باسكو كاين داك البغل يقدر هما شكون البغل ديالو؟ البغل الرجال مسبوع. حنا لايف. غادي يطلع 4000 متر بالصاك ديال 40 كيلو ما طلعوا حتى بديك خاويين. عرفتي اللي عجبني كاين داك البغل ماشي باش شكون البغل. قال لك البغل غيطلع لك السكان. قال لك البغل فاش تسالي داك البغل فاش غيوصل يديروا لك كفته طاجين هو نيت ما يرجعش. غوب شابه تيتي صاصا عرفتي كاين لاصال ديال لا ماشي واش خاص الهضره دابا انت عايش غادي ندير لها طيط. لا انت واش قلتي انت شبعان جيتي ماشي ليا اللي هو هو اللي قال لي كفاره ساد قال لي لا عرفتي اش قال لي قال لك جوج لواحد كل واحد عنده جوج راح طلع لك تيستوستيرون مزيان. عرفتي علاش جوج لواحد شي اللي عيا وتهزو. ندوزو ديكاتلون ناخدو الماتيريال اللي خاصنا اللي غادي نحتاجو. خصنا فلوغي برند نوت كيف انت تبلوغي تعرف تبلوغي اللي تعلمت تبلوغي مالك نهزو داكشي اللي خاص داكور داكشي اللي ما خاصش بلاش على حسب اللي خاص ما خاص اللي يجي يشوف الصراحه ما خاص والو حنا فينا قوي زياده 20 40 لتر 30 لتر 300 درهم شوف الليتر هذا 30 الا كنتي غادي تخلص 250 درهم بوغ ان ساك بحال هذا بلاش لا ما ديباني تاخذ شي حاجه من الدار ديباني بيه. انا غادي نحاول نشوف مي بون هذا شحال فيه هذا 40 لتر 250 درهم هذا يلاه تهز فيه لا تهز فيه الكازيين والبي سي ا ديال هاي تماك على اللون كلاس هذا يجيك متابع دير 100 درهم ستيلو هذا ولا عكاز حتى باش نجيب لي شي ستيل صافي هذا السير تنعرفك شنو كيدخل هو كيدخل راك دخلي. هما لي لامب بغينا حنا اللي خصنا لي لامب اصاط فين هما لي لامب كونت لي بكتيريا اصاط ما عارفين فين تحط يديك تما شحال 24 درهم نهزو واحد فينهم هادو هما ديال لا مارش هادو اللي غادي يليقوا لينا نبدا شويه ما تعاودش. كاينه 47 انا هي نورمالمون في هادشي ديال السبديلات خاصك ديما تاخذ واحد النمره ولا جوج كبار باسكو رجليك تتنفخ ملي تسخن رجليك قوه لا مارش تتنفخ دونك انا تلبس 47 خاصني ناخذ 48 49 يلا لي لون فرونطال نورمالمون غادي تكون خاصنا شي وحده فيك عندنا الديبار مع 3 الصباح غادي تطلع في الظلمه دونك اون سخا اوبليجي ناخذ شي وحده بحال هادي اش بالك ولا قال لك كي تا جوبونس انا قال لك تا واش بونس كيكريوها تما انا كانوا كيكريوها تما خودا تما احسن فيها نيفو ماشي هذا مي روبتور دو ستوك تاهي ما بقى فيها والو يلاه دوز نلعب جونغلاج والله الا جيتي بحال هذاك اللي كيخرج من المدرسه ولا يلاه داخلين واخا نزل رجلين داك اللي تقاشر غادي تقلبنا تما صاحبي غادي تقلبنا في الغفوش غد بحال تبارك الله داك السدا اللي عندك اصاحبي 50 في ديفلوبي انكليني شوف لك شي بروتيكسيون اصاحبي غيمشي تما غادي يجمدوا لك ما غادي يغبروا شنو هادو ما طرافي شنو هو السدا ديالك سعد ما عرفتش علاش نصدعوا راسنا حنايا تنمشيو لاصال نجيو دير المونجي ديكاتلون ونترينيو فابور عندنا كارديو عندنا اسباس ميسكولاسيون تما اش بان لك الماتيريال كلشي كاين دون نجيو نضربو اونطرينمون هنا شو واش هذا كيقلب على تيتي زاد باغي موتيفاسيون موتيفي 30 انو يا سا كوبين نوضي ندير لي موتيفاسيون اللي تنديرو حنا بعضياتنا في لاصال عطيه الموتيفاسيون جا بصح يلا سيت تبع لي والله تتهز تا غيطلع والله تنطلع والله فين غطلع لو سومي زعما انت غطلع شوف فيا حقرك اطلع انت ان شاء الله ما بقاش تبان في الفوق بقاش ما فيهم بعد تتبان فيهم بعدا غادي نقطعك المونتاج نوضي غنطلعوا ولا لا قول لهم ماشي يس اي كان يس وي كان نسيتينا حنا لا انا بدلت فيا وانا جو كان ويكاند ما شاء الله نسي نوضي انت باغي تعلق لنا الصاك لا 160 ما كاينش كيفاش يعرفون قال لك داير يضرب عليك قال لك انت منين تدخل جوج تضرب داك الصاك هزيتي من الديبار صافي ماشي بس
حتى سا صون واحد الماكله صاحبي محتاج مخرج خارج شنو 500 درهم ما خلص والو انا كلشي فابور علاش نعطيه يخلص لي فلوس يتي غير لا غير تيري تيري لي تيري لي نعطيه غاسك وسينو انت باغي تعلق ديرو في كتافو دوز قال لي قلت فين كنت غنحصل قال لي دار ديك سيكوريتي. هو من داخل هو كيتسالى بالصاك ديالو وصل لاكاس حط داكشي رخيص والصاك مغلي في كتافو قال لي 108 قال لي 189 ودير وانا نقول له داك الصاك دوزي ولا لا والله العظيم لا قال لي وجهك علقنا به كل كانوا وجهنا داكشي منو ولا اجيو ليها صافي انت فين طومبي غتمشي ناخذ انا حوايج الصاد شو نتعيطوا بلي قول لي شنو خاص غنسمعك نزود تما بقيتش نفكر حيت فيه الجوع صافي جريتي علينا قلباتك المعده قلباتني خويا صافي شو السيل قال لك ما كاينش الغدا غدا نقتلو قبل ما نوصلوا مره ما كاين الطواجن تما قال لك تنهضر معاك كاين الماكله قال لك كاين شنو كاين الطواجن حتى ما بقاتش يطلع غنعيطوا للبغل غنعيطوا للبغل البغل ديجا وصل 3100 دابا ايماجين دابا البغل طلع كيطلع حد واحد الغوفيج هي شحال الغوفيج فيه 3000 3000 قول 3100 متر الغوفيج يعني البغل كيطلع 3000 3000 متر هو ايماجين دابا حنا بنادم ايماجين بنادم ما يطلعش انا غادي نكون ديموتيف انت كان وانا هي كانت البغل كيطلع حتى الغوفيج يطلع كيجري يطلع جريه وحده وفي الهبطه يتلاح ساعد شويه دير سبيدر مان قال لك غنقدر شويه قال لك غنطلع شويه قال لك برجل وحده ما عرفت اخويا شنو واقع الصيد كيدوبا الصيد راه ماشي راه فات السبع هذاك الجوع فيه الموت الشعب كاين واحد باتيسري هنا فاتي ما حشمتيش واش الناس ديال لاصالط تقول لهم سيو كلوا باتيسري ماك خبز خبز اين خبز هذاك ناري قال لك سيزام سيزام صافي نوضين يلا نحاول ناخذ لو موسكل سيك وملي تبغي تاخذ الموسكل سيك كياخذ لك الوقت بزاف مي فو فير دي ساكريفيس داكور الا بغيتي الموسكل سيك خاصك الماكله تكون عندك محسوبه بالعبار يعني ما تطلعش بزاف لي كالوري ما تهبطهمش بزاف الا هبطتيهم بزاف ما غتربح والو طلعتيهم بزاف غتربح لاكريس داكشي بالعبار سا برون بوكو بلوس دو طون داكشي اللي كنت ندير حياتي كامل من نهار ديال الفيتنس نحاول ناخذ لو موسكل سيك فهمتي الواحد انا عدويه لاكريس تولي مريض بلاكريس تولي تشوف واحد شويه تولي تتمرض دونك داكشي علاش نحاول ناخذ الموسكل سيك انا دابا غنموت بالجوع وغادي نضرب بواحد النعسه باسكو تنحس راسي شويه عيان البروغرام تقلب صدقنا غدا غادي نمشيو في الصباح بكري فيكو غدا فيري دونك غنضرب واحد لاسيست كوم سا نجمع حتى انا حوايجي وي واحد النعسه شنو نقول لك بيتا اش ليا مساء اللي نضاريني يا صاحبي وعرفت كي غندير غدا مزيان الواحد يضرب واحد النعسه الا كانت عنده واحد نص ساعه ولا ساعه الا ربع قدام ولا شي حتى ربع ساعه مزيان الواحد ينعس بو ريكوبيري واحد شويه صافي يا صاحبي صافي يا صاحبي نتريني دابا لا شوي اون فورم رجلي مازال شويه مي موا شوي اون فورم لا جو سوي اون فورم What the fuck? مكرهتش كون نزلت شي سيونس وحده اخرى ولكن بون شويه د الراحه اوبليجي غادي ندوز دابا غنحط لكم لا فيديو اللي تشوفوا البارح اللي غتكونوا شفتوا البارح دونك غنلوحها لكم دابا اوكي هاد لا فيديو هادي غادي نلوحها بالعاني مع جويه ديك 3 جو بونس لا غنلوحها كاع قبل 12 يمكن واي غدا فيغي انا غدا غادي نمشي الطريق ديريكسيون توبقال دونك ما غاديش سيغمون ما يقدرش ما يكونش ريزو تما دونك غادي نلوحها لكم قبل ما نمشي لا فامي داكور نعول عليكم بارطاجيوها باسكو انا جو بونس با نقدر نبارطاجيها ما يكونش عندي ريزو دونك نعول عليكم بتي بوز بلو بارطاجيو لا فيديو دابا اش غادي ندير جو بونس غادي نبدا نجمع حوايجي علاش درني وعلاش غنمشي
شداني كون غير بقيت. اجي نو تما حتى تما صافي نسيتي حوايج كاملين. جيسبر ما تكون نسيتي والو تمشي حتى الفوق تقول لي نسيت ما نسيت. اش تغني ما تقولش داكشي ديال الراجا. لا ديك تا رجاوي شنو اصاحبي خلاتيني في المونديال. لا رجاوي في المونديال. ها هو الدراري جو مونديال جوج دريال خويا ودادي لعبت واحد شويه مع الوداد. الطوموبيل هي صاحبي حتى تما لقيت انا كلشي عامر. هزينا معنا التمر ما عرفتش غتبان لكم تمر لولو. خدينا قال لك هذا الطوموبيل الخياطي داروا هاد لو تي لو كالوري فيبل كالوري ما فيهش لو سكر. ترخاو هنا مشيتي حتى لتما وانت شغلك ها انت شوف سي اني شوف مو انا تنفكر انا ماشي حمار سا سي اني شوف مون. دابا هاد الطريق هادي اللي تضرب تطلق بها رجليك سكوتي على والديك تطلق بها رجليك باش اون فوا توصل للجبل طلعوا سون بروبليم. دابا هذا يفا نيكي ما فيديو سكوت اصاحبي. نديماليو الطنابيل ونشعلو الضوا نقصوا الموسيقى وناتاكيو لابار بروتيني. سي وقت لا كولاسيون عندي انا اي بيان سور الواحد اللي كيدير فيتنس الدراري ملي تكون عنده لا كولاسيون ديالو شنو كيدير بها ما كيقسمهاش. 25 غرام دو بروتين وفيها 5 غرام ديال البساعه. شفتوها في وريتها لكم في الفلوق اللي قبل. هذيك خامله صوص موسيقون معاك لا البروتين دوباج لا عوضتيني يا صاحبي عوضتيني والله ماشي با فيك باردون. كنا باغيين نمشيو نطلعوا الجبل غادي نصدق ببيت في السبيطار دير بحال لاباطي بحال لاباطي. احسن باغ اللي خديت انا هما ديال الكروناد كيبقاو احسن باغ بروتيني اللي كاين ياك بحال لاباطي. ماك تبونجي مو هادشي كامل شمن كودا كوكو. واه ماك تقي هادشي ما حسيتش بالكوكو حسيت بالكراميل. ما عليناش ندوقو هاد لو تي هذا ديال الخياطي. شنو دار لي لا بيب صاحبي. تيما شكون اللي بغيتو شي سبونسور بغيتو شي بيب حط فلوس شابعين فلوس. بامال سوريز هذا اتاي بسوريز فهمت. Si vous j'en perds mon français. Si vous hésitez خذوا la barre grenade. هادي ما بيهاش ما كنتش عليكم ما بيهاش mais le goût gustativement parlant j'ai connu beaucoup mieux. وانت بديت كتطلق شي هضره ما سمعتها. شهدو ما قاليش الفرنسيس ما قاليش لا توريفيل. واو تنوجدك 100 كيلو غتلقى شي بغل الفوق ما يعقلش عليك. دقه حلف ربما سير ما تزر سير لا ما ندير سبع ولا تسير. يلا نمشيو نجمعو حوايجنا حنا. دونك الصاك هزيتو هذا الساكادو قالو خصو صناد لها وما خديت امبيرميابل هذا اوكاو الا ما عندنا زهر صبات شيشه. شنو عاوتاني هنا درت لي لونات دو سوليي هادو ديال الشمس. خديت هذا نيطوايون. هاد لاصاكوش هادي درت فيها غير الماكله. هنا شنو عندي هنا خديت التمر الدراري معاه لي باغ بروتيني. خديت هاد لي فينوما واحد لي غوم ديال فرومبواز فيهم لا مالتو ديكسترين داكور مزيان ليا هذا كومسا يعطيني لينيرجي. شورت سو فيتمون هزيت لي بوني وهزيت لي بافون تاعما ولا لي كاغول تروس طواليت لي غون سو فيتمون لي تيشيرت لي سويت لي شورت سراول لي زيشارب اوكاو كان البرد تقاشر ديال الوداد يا ما ديك تلعب في الوداد هادو الا كان جاني برد بالليل تا نتغطى بهم. نورمالمون مزيان بقات لي لا لومب بقات لي السباجيله داكشي ابارامون قال لي كيتكرا تما دونك طون ميو. غادي نهز معايا الماتيريال ديال الفلوغاج باش نفلوغي لكم تما. نورمالمون هادشي اللي كاين مازال ما دونش جي انكور انورميمون تروك افير بزاف باقي جيسي نحاول ما نسى والو. اون بليس دو سا مازال تابعني المونتاج ديال هاد الفلوغ هذا. دونك او مومون فاش غتشوفوا هاد الفلوغ غادي نكون سيغمون ديجا طالع داكور. دونك الله يوصلني على خير. نتلاقاو سور سناب داكور باش تبعوا
لا مونتي ان شاء الله. الا عندكم شي زاو كان شي ريزو جو سي با مي جو بونس با يكون ريزو مي اون سي جامي داكور. اي جو في فلوغي تو سا ان شاء الله. ديسي لا غنخليكم هدا تهلاو لي فراسكم راكم عزاز بزاف كيف ديما باش ابوني لاشين هنا تشوف فيديو موتيفاسيون ولكن نشوفكم فيديو جاي.